شحال كنت متوقعه نجيب وشحال جبت في كل مادة في ال bac. Bon، كامل على بالكم بلي جبت 18 89. نمد لكم les notes تاعي وشحال كنت نستنى نجيب. رياضيات كنت نستنى نجيب 20، au pire 19 ونص، وجبت 20. عربية كنت نستنى نجيب 19 ونص، au pire نجيب 18، بصح malheureusement جبت 16 ولا لدوك ما على باليش علاش. Français كان على بالي بلي درت كلش صحيح، تما كانت بقات على ال compte rendu شحال حيمدوا لي، تما كنت نستنى بين 17 حتى ل 20 ومن بعد ديت 18. Anglais كنت نستنى 18 ونص parce que كان بالي وين غلط، بصح production écrite كانت tellement parfaite que استنيت يمدوا لي عليها 5 sur 5، mais مدوا لي 17 ونص، donc ما مدوليش complet. اقتصاد كنت نستنى 17 ونص، بصح ديت 19 ونص parce que ما يحسبوش كيما انايا قلت على الغلطات ينحوا لي كلش. قانون استنيت 18 ولا 19، ديت 19 ونص. Bon، philo ما باليش شحال كنت نستنى parce que vraiment اخترعت مقاله، بصح كانت tellement هكا شابه و créative que استنيت لو كان انا صح روحي نمد 20 carrément، mais جبت 16. اسلامية كي شفت التصحيح تلفت لي كامل اذا درت هذوك الحاجات ولا ما درتهمش، بصح en fin de compte جبت 20. Histoire géo كنت نستنى 18، جبت 19. Comptabilité كنت نستنى 20، جبت 20. Bon، المعدل كان على بالي بلي كان جبت تحت 18 معناتها محقريني، بصح ما باليش كيفاش جاني توسويس تاع نجيب 15، je sais pas كيفاش. كاين حاجة نشوفها ما فيهاش تكافؤ الفرص، كاين مناطق يمدوا فيها 20 في اللغات وفي الفلسفة وكاين لا لا، بصح معليش وما تعمروش راسكم وتقعدوا بهذيك العقلية تاع حقرونا حيحقروا كيما في la gestion، parce que انا شفتو اني جبت 18 89. خلاص نحبس ما نقولها.